نعم لاباس. لاباس الحمد لله. كيف تنسوق وناس تتزاق بعضها بعض والحمد لله يا سيدي، وهذه نعمة ربي الحمد لله، رانا حامدين ربي الحمد لله، حتى وكلش غالي يعني باها غالية. أبر حنا رحنا سوق وانا عايشين بعضنا بعض، راه الناس تسترزق من هذا الرزق، وتخفينا احنا الثروة تاعنا هنا في الجلفة القلم ما نعيشوش.